سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. في الفيديو تاع اليوم جبت لكم recette تاع واحد ال dessert يجي grave بنين magnifique. خبيوها رمضان دي غير عولوا عليها بال goût caramel، بزاف ساهل واقتصادي، يوجد في même pas ساعة ونص ولا 2 سوايع، juste ما تبرد لكم la crème فقط، واقتصادي ثاني كيف كيف في متناول الجميع. لهنا نروحو نخدمو la crème. اول حاجة لهنا نحتاجو اطرة تاع حليب يكون بارد، يعني ما تسخنوه ما والو من ال boîte ولا من ال sachet direct. نحتاجو معاها un sachet تاع هاد ال flan، خدمت بكراميلو هادي la marque على جال الكراميل تاعها parce que محتاجته من بعد. نحتاجو معاها 4 مغارف كبار معمرين تاع سكر و4 مغارف معمرين تاع نشا، ولا اللي ما عندهاش نشا تحط الفرينة. لهنا تاع النشا ولا الفرينة لازم تكون المغرف معمره bien gonflée باه تعقد لكم مليح la crème. كما قلت لكم اللي ما عندهاش نشا تقدر تستعمل الفرينة في بلاصتو. نحنا نجيو نفرغو كلش بارد في بارد ونخلطوه مع بعضهم. بالنسبة للنشا تاني ولا الفرينة تاعكم غربلوها، يا تغربلوها كي تعودوا راح تحطوها لهنا في الكاسرول تاعكم ولا في البرمة اللي راح تطيبوا فيها، ولا تغربلوها من بعد تحطوها. انا تاعي كنت déjà غربلتها après حطيتها parce que ال casserole تاعي تعمرت قد قد، كون غربلتها فوقها راح نوسخ الدنيا وراح تسيح كاملة، c'est pour ça غربلتها من قبل وحطيتها باه تجيني الخدمة كيما هيك سهلة. خلطوهم مليح حتى يتجانسوا مع بعضهم، وهذيك surtout نشا، يعني سكر ما يدير والو، نشا ولا الفرينة تاعكم لازم تخلطوها مليح باه ن éviter ويديروا لنا هذوك les granules يفسدوا لنا la crème تاعنا، ما تجيش lisse، يعني تجي محبة ما نطلعوها بال batteur ما تجيش lisse. لهنا من بعد ما عقدت لي لهنا ça dépend، ما تكتروش عليها في الطياب، يعني ما تقويوش النار، تكون moyenne باه ما تلصق الكمش، وبقاو حركوها باه ما دير الكمش les granules هادوكا. نجيو نفرغوها لهنا في récipient يكون كبير شوية parce que راح نخدمو فيه، ونخليوها تبرد شوية يروح لها هذاك ال vapeur. après باه نجيو نغطيوها، انا لهنا خليتها شوية قصيت الفيديو، après رجعت غطيتها papier film ولا ب sachet، لازم تكون en contact مع la crème باه ما ديرناش من بعد هذيك القشرة. لهنا بالنسبة للكمية، هذه الكمية أنا الكيسان اللي خدمت فيهم كانوا كبار، نتوما إذا عندكم quantité قليلة ولا les verrines تاعكم قلال صغار، يعني ديروا نص في الكمية، ديروا فقط بنص إطرة حليب. لهنا كمية على حساب نتوما واش عندكم، على حساب احتياجكم نتوما. لهنا من بعد ما غطيتها حطيتها في الفريجيدار حتى بردت مليح، واحد 2 سوايع ولا ساعة ونص، ما حسبتش قد قد. لهنا المهم غير ما تنحيو هذاك الفيلم راح تشوفوها باللي حاكمة روحها خلاص. ملاحظة خلاف، يعني كي تفرغوا هذيك la crème خليوها حتى تبرد مليح، يعني كي تكيسوا ال bol تاعكم يكون بارد باه تدخلوها الفريجيدار باه ما تفسدلكمش، يعني يعرفوها كل، بس حبيت نولاك مليحة فقط. من بعد لهنا نجيو نطلعوا la crème تاعنا بال batteur حتى نتحصلوا على هذا القوام، يعني تطلق روحها. من côté خلاف راح نحتاجو la crème chantilly، ونحتاجو مع الحليب ولا الماء بارد كما تحبوا اللي كاين. لهنا حبيت نقول ما تنسونيش ب abonner و j'aime باه يطلعوا لكم les vidéos وتطلع la chaîne ونكثروا les recettes مع بعضنا parce que راح تحتاجوهم بزاف. لهنا بالنسبة la crème chantilly انا درت كاس تاع 150 مليلتر، يعني كاس مش كبير، تقدروا تستعملوا كاس كبير ولا صغير c'est كيف كيف، juste هي على جال القوام تاعها. لهنا كاس معمر مع كاس ناقص نتاع ماء بارد مليح ولا تاع الحليب مليح باه تطلع لكم مليح وما تعذبكمش. انا لهنا ستورني ربي parce que كانت ال fouet ال batteur مش راكبه مليح، après تنطرت justement ما قاستنيش الحمد لله. لهنا من بعد ما طلعت لي la crème مليح، يعني كيما تشوفوا درت لي هذاك المنقار، نجي نزيدو هذيك la crème الاولى تاع الكراميل على la crème chantilly، نزيدو la crème الاولى على la crème chantilly ماشي العكس باه تطلع لنا مليح. نحنا قسمتها انا على 3 دفعات ولا دفعتين، ça dépend la quantité اللي خدمتو بيها نتوما. نطلعوها مليح مليح، يعني كما تشوفوها حكمت روحها. من بعد باه نبداو نضيفو الكمية الثانية. عندي كدا وانا حابة نحط la recette هادي، mais ما لقيتش الوقت مع القراية et tout، c'est pour ça طولت. Mais راني جيت وجبت لكم جديد، وان شاء الله قبل رمضان راح ندير لكم سلسلة تاع وصفات راح تحتاجوهم بزاف. من بعد لهنا نزيد ونحطوا الكمية الثانية متاع la crème ونخلطو مليح. انا لهنا في الاخر عكستهم parce que عندي ال bol هذا اللي قاعدة نطلع فيه دركا صغير على الاخر، و la crème تعمرت بزاف، يعني كون نزيد la quantité اللي بقات فوق هذا راح تسيح لي كاملة وراح تتنطر عليا. يعني هاد الحركة مش لازمه، mais اذا كان كيف كيف عندكم نفس ال problème معايا، les bols تاعكم ماشي قد قد، ديروها، يعني ما راح تفسد لكم ما والو، بالعكس راح تطلع لكم bien خلا، parce que في récipient كبير راح تطلع لكم la crème كتر. لهنا كما قلت لكم عكستهم وكمل طلعت عادي. بالنسبة لل dessert هذا يصلح للعباد اللي يحبوا تحلية الكريميه هذيك اللي تجي خفيفة و lisse، تجي vraiment بنينه. وانا لهنا درت معاها les fraises من الداخل، نتوما تقدروا ديروا معاها banane parce que يخرج بزاف مع الكراميل، ولا اي حاجة خلاف. تقدروا ديروا شوكولا، تقدروا تقسموا la crème، تنكهوها بزوز نكهات كما تحبوا، يعني اختياري. juste اذا حبيتوا تقسموا la crème وتنكوها بزوج نكهات، بدلوا فقط الكراميل، ديروا في بلاصة ال flan caramel ديروا flan vanille. انا après ما كملت la crème تاعي جبت les verrines تاعي هادوما تاعي déjà كانوا كبار، c'est pour ça قلت لكم على quantité، درت quantité كبيرة تاع la crème، خدمت باطره حليب، هذيك الاطره تاع الحليب عمرتهم لي bien وبقى لي واحد صغير. لهنا كانت عندي déjà génoise وجدتها من قبل، يعني كنت كي نخدم les commandes تبقى لي هذيك الجينواز نخبيها في ال congélateur، après نخدم بها les verrines تاعي. وهداك اللي محطوط في الكاس يعني صغير هو الشربات، طيبت باه نشرب هذيك الجينواز من تحت باه ما تجيناش ناشفة. نجي لهنا نحط quantité تاع الجينواز نشربها شوية، يعني ما تشربوهاش بزاف باه ما يهبط لكمش هذاك ال sirop من تحت ويتخلط مع la crème، تولي لكم la crème تاعكم liquide ومايها شوي. لهنا اللي ما عندها جينواز تقدر دير madeleine ولا تشري براونيز، يعني ولا دير موسكوتشو فقط المتوفر. sinon تقدروا ثاني ديروا بسكويت رحيوه وتزيدوا معاه زبدة كما القاعدة تاع تشيز كيك وتحطوها من الاسفل، يعني بصح هذيك ما تشربوهاش، وعمروا فوقها la crème. انا لهنا عمرت كامل les verrines تاعي بنفس الطريقة. après جيت نحط la crème. لهنا بالنسبة للحشو راح نحط فيهم les fraises كنت قصيتهم، والاخرين راح نزين بهم من الفوق. لهنايا خير تكون ال fraises تاعكم تكون حلوة باه ما تفزلكمش ال goût، باه ما تجيكمش حامضه من الداخل ولا يابسة. يعني عم بالنا دركا بلي ال fraise كاين فيها المخلطه، كاين هذيك اللي مازالت بيضاء وكاينه الغوج كيما تاعي شريتها، نحيت هذوك كامل اللي مازالوا بيض واللي مازالوا حامضين باه ما يفسدوليش ال goût، حكمت غير الحمر الحلوين. لهنا من بعد ما حطينا هذيك الجينواز وشربناها، نجيبو هذاك الكراميل اللي في ال boîte تاع ال flan، نحطو شوية من فوق الجينواز تاعنا، كيما تحبوا تاني تزينوا به هذوك، ديروا خطوط على الجوانب تاع الكيسان على جال ديكور فقط كيما درت انا. كاين وحايد درت لهم وحايد non، كل واحد و le goût تاعو، يعني تحبوا تزيين اختياري، ما تحبوا ديروا هاد الطريقة تحبوا non. كيما هكا. كاين اللي ما يعجبهمش هذا الكراميل يعني استغناو عليه، شي flan عادي باش هي التزموا بالكمية فقط، parce que les boîtes تاع ال flan الاخرين ال sachet مع نص ايترا، يعني كي كان خدمتو بايترا شريو زوز، ما تشريوش وحده فقط. من بعد حطينا كراميل، نجيو نحطو طبقه من la crème هذيك تاعنا. انا لهنا حطيتها في ال poche à douille باه ما تعبنيش الخدمة، باه ما تتبلحطش الخدمة، تجيكم ساهله خلا. نحطو طبقه ما نعمروهمش حتى للفم. après نجيو نحطو شوية من هذاك ال fraise تاعنا. وبينوها على les côtés باه تبقى باه كي تهزوا ال verrine تاعكم راح يجي الشكل تاعو bien décoré، يبان لكم هذاك ال fraise مشط. هنا كمية تاع الحشو تتحكموا فيها، تقدروا كما قلت لكم تبدلوا هذاك ال fraise، تحطوا banane ولا dessert خلاف، كما تقدر عفوا fruits خلاف، كما تقدروا تستعملوا شوكولا، تقدروا تستغنوا على هاد المرحلة وتحطوا chocolat à tartiner، ولا ديروا les pâtes de chocolat ولا اي goût، ولا pâte à tartiner تاع pistache، ولا على حساب le goût تاعكم، على حساب مقدوركم وكما تحبوا تاني. بالنسبة للطبقة الثانية لهنا عمرت les verrines مليح parce que راح نمسحها من الفوق، يعني يجي سطح تاعهم قد قد lisse، مش راح نزين ب la crème من الفوق، يعني راح نديرهم فقط ممسوحين ونزين بال fraise من الفوق. المهم كما قلت لكم لهنا الديكور اختياري. لهنا كملت نفس الخدمة ليهم كامل، الكامل les verrines تاعي après باه ديكوريتهم في la fin. واللي عندها اي استفسار ولا اي حاجة ما فهمتهاش تخلي لي في les commentaires، كيف كيف اللي عندها اي recette حابة نديرها لها تخلي لي كيف كيف، مش راح نبخلكم، بالعكس ماذا بينا نتعاون مع بعضانا. وفي الاخير هذا هو الديكور الاخير تاع les verrines تاعي. حطيت من الفوق الكراميل، كنت déjà زينته خطوط mais كانت سخانه شوية في الكوزينة، c'est pour ça ذاب لي من الفوق جا طبقه واحدة، وزينت ب les fraises من الفوق. J'espère تكون عجبتكم la recette تاع اليوم، ما تنساوش تجربوها وتعطيني رايكم في التعليقات، وكما قلت لكم ما فهمتش اي حاجة تخلي لي تحت، ما تنسونيش ب j'aime و abonner باه يوصلكم كل جديد. كما قلت لكم نوصي ونعاد la recette هذي جربوها ما كانش راح تندموا. وبالنسبة في ال 8 مارس وين رحت خرجت مع البنات، رحنا تغدينا برا après، يعني قرينا الصباح، من بعد خرجنا رحنا تغدينا في الشابي، تغدينا كيف كيف، من بعد خرجنا رحنا للبحر، يعني فوتنا jour magnifique. رحنا للبحر شرينا les fleurs، شوفوا الوردة دي ما شاء الله وش تهبل، جينا من شابي. شرينا تاني حلوة صوف. المهم نهار هذاك جبناها غير ماكلة، روحنا في الليل ما تعشيناش، tellement درنا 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 غلبنا، روحنا direct رقدنا، العشاء لا والو، juste صلينا ورقدنا direct. قعدنا في الليل باشي تاني، درت ال courage وقعدت malgré نخاف خلاه، بصح معليش هبطت وهما يحكموا فيا، المهم ميتين عليا بالضحك. Après شرينا les glaçons، وختامها مسكن شرينا jus glacé من فوق rond-point الحطاب نموت عليه. المهم وصلنا لنهاية الفيديو، تهلاو في رواحكم.